العالم بخير، العراق بخير، الناس ارقى سيارات، ارقى كل، شوف الفواكه، شوف الدنيا. خيرنا موجود. إيه، كلها بخير. لا لا، نحن ولا واحد اموره تعبانه كذا. لا، الحمد لله. يدورون الناس خطيه قشمريهم، يجي والله كل شيء ماكو. هو اللي قاعد ببيته جاي ياخذ 300,000 مال رعايه، المعوق يطو له واللي وياه، والدنيا كلها بخير. ايش بيكم؟ العراقي كان بنطرون ما عنده، هسه الكناتير مليانه، الفرع تطلق سياره ماكو، خلي سيارتك ماكو، بعد شنو؟ شو تريد بعد؟ العالم كلها جات تشتغل هنا بالعراق، السوري، المصري، الدنيا كلها تجي لكم خير، وبالفضائيات كل شيء ماكو، مطلعين لنا ميتين من الجوع، افريقيا. الحمد لله. والله سوينا افريقيا. ماكو واحد ميت. ما قاعد نقدر نشتغل هنا، ما يخلي. كلها قاعد تشتغل. ما يخلي. هذا ابو تك تك يوميته 50، هذا حمال ايش قد يوميتك لك؟ والله انا تصدق؟ والله. لا كذب. لا عم. ايش قد انا قلت نعطيكم؟ لك ميت مو من الجوع. جاتكم 20 و30 و40 لا. باليوم؟ لا، نعمه من الله. انا حمامي عندي طيب 30 و40 باليوم و50 ويشرد بعد وقوه اجيب العامل 30 يشتغل 3 ايام ويشرد. والله اشتريت دراجه، اشتريت موبايل وبطل. عم العالم خير والله، بس ناس تبطلت، بس الحقيقه ما جاي توصل. الفضائيات كلها بس طاقه سلبيه تنشر. سوتنا افريقيا. بعد اسالني شو تريد؟ هاي المحلات كلها باط، هاي العالم، هاي مو هاي البضاعه قاعده تجوب، المحافظات كلها صارت تجار، الدنيا كلها الخدم كل بيت فيه افغانيه وافريقيه وما اعرف شنو، كلهم قاعد يشتغلون خدم عندنا. هاي الشركات مال التوظيف يوميا يجيبون الاف خدمين. وين جاي؟ وين جاي يروحون؟ والله الله ودك اذا كنت خدامه. وين جاي يروحون؟ وين جاي يروحون؟ والله ودك اذا أخي، عقلك، تعال. اطلع من الاجابه. خليني شايف. حجي تعال تعال. خليني احكي لك. اول شيء ماكو واحد هسه قاعد بالشارع، القاعد بالايجار يدفع الايجار، القاعد بالحواسم قاعد ببلاش، القاعد ببيت ملك قاعد ببيت ملك، القاعد له بشقه قاعد له بشقه. لا، شو تريد؟ كل العراق عنده اثنين خدامات وقاعد له فله؟ ما يصير. كل دوله بالعالم بيها فقير وبيها زنقين وبيها وسط، كل دوله بالعالم. هاي امريكا بعظمتها ناس نايمين جوا جسور.